الذي شرفته بأفضل مرقى وجعلته أزكى وأبهى نبيا وأتقى وجمعت له جميع المحاسن خلقا وخلقا وأمرت البدر أن ينشق له إذا دعاه شقا وخاطبهم أجار البعير وضمن الغزال وخاطبه الرب وكلمه الثعبان نطقا واخضر العود اليابس في كفيه صلى الله تعالى عليه وسلم وأنبت وأورق ورقا ونبع الماء الزلال من بين أصابعه صلى الله تعالى عليه وسلم وأوعى العطشان صدقا الله وهو النبي الذي قال للأعرابي أسلم قال ومن يشهد يا محمد أنك تقول حقا صلى الله عليه وسلم فنادى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم شجرة من شاطئ الوادي الأيمن فجاءت إليه وهي تشق الأرض شقا فاستشهد الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم وقال لها يا شجرة من أنا قالت إنك رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على محمد ثم رجعت إلى مكانها معلنة له بالنبوة والرسالة نطقا وهو النبي الذي أنزلت عليه يا مولانا في محكم كتابك العزيز المجيد ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى عطر اللهم قبره الشريف بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم يا نفس نلت المنى فاستبشري وسلي
يا نفس نلت المنى واستبشري وسلي هذا الحبيب وهذا خاتم الرسل. الصلاة والسلام على رسول الله. هذا الحبيب الذي ملأت قلبي محبته. هذا الحبيب الذي ملأت قلبي محبته. هذا الذي سارت من أجله مقلي. وهذا الذي جاء للأبحار مالحة ومج فصار الماء كالعسل. صلى الله عليك يا رسول الله. وهذا الذي في مقام الحشر شافعنا.